تفتكر ليه الطيور اللي في الأسر بيتم قص مناقيرها مع إن الطيور البرية ما بتحتاجش الكلام ده؟ الأول لازم تعرف إن منقار الطائر مصنوع من الكيراتين وده بينمو باستمرار زيه زي أظافر الإنسان بالظبط، فالطيور البرية بتقوم بأنشطة طبيعية زي تمزيق الفرائس القاسية أو كسر البذور الصلبة أو البحث عن الطعام مع الأصغر الخشنة، وده اللي بيؤدي إلى تآكل منقارها بشكل طبيعي بحيث يثبت على طول صح. أما اللي في الأسر فالطيور بتفتقد الأنشطة الطبيعية دي وغالبا بيتم إطعامها أكل أكتر ليون، وعلشان كده لازم الطبيب البيطري يقص المنقار الزيادة لأنه لو فضل من غير ما يعالجه ممكن يتسبب في صعوبة في الأكل أو التنفس للطائر.